محمد شو هذا الخير ما شاء الله خويا. قدم قدم شي عندك، قدم قدم قدم، راك حشمان ولا؟ اختي طقم صالات شباب بزاف. هذا ماشي choisir داك اللي يشرب، ماشي tissu تاع مانيش عارف بدعيات ومانيش عارف. اختي هذا tissu تاع حجابات، c'est-à-dire quoi قادرة تخرجي به عادي. طقم صالات شباب بزاف مع الخمار تاعه، tissu يلعب دور. هذا اللي ما عرفناش نلبسو خاوتنا، اللي تعرف تلبسها برحمة الوالدة تجي توريك يلبس. المهم ها عندك بالدونتيل شباب بزاف. الله الله والله ما عرفنا انا نكذب عليكم. المهم ها الدونتيل تاعها منا ثاني فضفاض عندك، هذا قادرة تخرجي به عند جارتك، تلبسيه في دار اختي، تعيشي مع حومتك وما عارف وشكون. مرحبا بك، يساعدك 10 10. زيد روح تروح اللي يردعوا ما عارف انا ثاني وكاع جميع الامهات، يساعدك 10 10 اختي. راك تشوفي في la fermeture انا vrai صافين عليه المقلوع عاود عند. وزيد tissu تاعه ما يشرب ما والو، froissé سقسوا عليه ما نهضروش معاكم. Les couleurs les couleurs les couleurs، ورينا les couleurs خويا. ديما من noir، grenat، vert، bleu gauloise، bleu jean، beige، beige foncé، beige clair، rouge brique، mauve، blanc cassé، blanc gris، كاع les couleurs متوفرين عندنا. السومه شحال؟ ب 150 الف. لا اله الا الله محمد رسول الله. اختي ارواحي تدي الاجر ب 150 الف يا اختي. مرحبا.